تصور انت واش غتبني انت المسجد صغير؟ لا، هذا دليل على ان هذوك اللي كيساهموا ولو بالقليل واخا غير شوية الا وكيبني لك الله بيت في الجنة. راه الهضرة سهلة، ولكن تصور مع بيت في بيت دخل الراس في الجنة. حنا المخير فينا تصور الا قلنا لك غادي نعطيوك بارطما زوينة في اكادير وصلت 200 مليون الشيء، بارطما في ال centre، قريبه للبحر، قريبه لل marché، قريبه احياء السلام، اسواق السلام، قريبه كذا. قلنا في اكادير، ما قلنا في الاحياء الشعبية ولا في الرباط ولا في المدن ولا في مراكش ولا في طنجه ولا في تطوان، المهم ولا في الدار البيضاء وفي الاماكن الراقية. وقلنا لك اسيدي انت غتساهم معنا بواحد القدر وغادي نعطيوك راه دار في هذه الاماكن. راه بنادم تلقاه ماشي غيساهم، يعطي داكشي اللي عنده، ولكن شوية الايمان ديالنا حنا شوية ضعيف، الانسان ضعيف ضعيف، ما فيش ضعيف. لان باش يبني لك الله عز وجل بيت في الجنة راه ماشي سهل، وهذا واحد من عند الله عز وجل على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. خصها الصدق، وماشي شي حاجة كثيرة على الله، الله عنده كل شيء قريب، كل شيء سهل. يعطيك قصر في الجنة، ما الله عز وجل كل شيء عنده موجود.